اسمع، لو خفت ترجع قدرت تقنع، يبقى عندك ثقة بنفسك. زيع سماع الجميع، غني وبتبديع تقدر تكسب اللي نفسك. كلامنا يا ابني وزنه الدهب، اصل من الدخيلة طالعين هنغني باسم ارض الاداب. العصفرة 45 العصفرة 45. الدنيا كاس على الناس داير، رحلة وابن ادم زاير، والنصيب مكتوب هيسيب لو يتقطع بيك الواير. ان بعد الظن اسمي لو حتى كان في عدو وخصم، بقى الظن السيء عايش واللسان بخاخد سم، وجلدنا من بحورها بايش من دخانها خوخ العاد. ربك خلق النسيان نعمة عشان القلوب الطيبة، ما قالناش ننسى اللي منا ونعيش قلوبنا محطبة. علو صوتك ده ضعف موقف، على اللي منك ما تخطيش، مالكش في العملي بتقدف وعامل انك ودبيش. المية تكدب الغطاس وتعلمك تاني ما تفتيش. حملت نفسك يا موزار وفوق راسك حطيت التين، عايش الدنيا ضحك وهزار وبتهرب من ظلم سنين. اخدت طرد بعد انذار وطلعت خسران يلا من الجيم. سحت جوا كوباية فاضية، ده معناه ان اخرك فاضي، والدنيا ضربتها تبقى قاضية وحكم الاعدام مطول قاضي. لما اتظلمت ندمت يا فونيا، تندم ليه ما الاظلم بادي. ساعة القدر يعمل بصار وتفوت تلاقي نفسك في مصايب، ومهما جبت في الدنيا بصارة هيجي يوم وتشيل الشايب. ياما ناس عاشت في الجبروت اخرها اتحبست في بيوت، مهما كبر النعم وترعرع مصيره كان بيضة فيها كتكوت. الراجل اللي دلوقتي راجل اللي بيجري ورا روت، ده لو بتجري على اكل عيشك مش هتقوم من الفجرية، وتجري علشان تختم جيشك تحرس ناس اصلا مؤذية، تحرس ناس اصلا مؤذية. زماننا يابا بجني تجدني والروح بقت زي التعبان، ده انتوا اشتنكوا واخدتوا في حضني عشان عليا صراحة صعبان. اخركوا باين قدام مني وفي الرهان دايما كسبان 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 كسبان. عالي شافيعك صلي ووحد اللي روحك في يومك تروح له. اصحوا يا ولاد تسعة، الدنيا والعة والبحر لو عاوزين نحله. طب الكلام فريق الاحلام، ده فني شعبي صعب في يوم توصله. شبح الليالي واشرف بنواه، لما تشوفونا لازم اتجلوا. والعاوي نار فرحة احمد الجزار، شارع 23 عامل بالو. رجعنا ليكوا الليلة بطفرة، الكون بحاله هيسمع بيها من أرض الأدب العصفرة، أرض الشباب الوجيهة. بلاش تسوق الدور عندينا، ده اللي ساقها قبلك اتوفى. العصفرة اصحى يا عمينا، ده القلب لما بيوعد وفى. قلنا لا ده الشعار العالمي اللي زاولنا ولا مرة سلام. اصحى بلدي ده هنا العصفرة، ما تعيش الدور ولا تتراسم. الأسلحة مسنونة وزفرة والضربة منها الناس تتاسم. شارع 23 هايس، الليلة عندنا أحلى عرايس. بتحب ربك سقف وروس، عايز السقفة تهد متارس. أحمد جزر فارس الدايرة، من عيون احميه حارس. باسم الرجولة وباسم فارسها، على ايده كبرها مؤسسها. فارس الرجولة كريم المقص، ده النور دي للأجيال درسها. عشانك يا احمد جزار حالف الليلة لا يشهيزها. يا عم حلك لها تتعكاش، هنا تموت يالا مش تتختاش. اول طلعة تهد كتايب للدمار ابراهيم الحناش. باسم الشياكة والشغلة لسه في التنفيذ اخدين شهرتنا. البرنس ده احمد سوسته والسندال هنا في جيتنا. 45 قلبي فاجر، لو انت بيع عندنا تاجر. الرجولة ده طارق عز ما ياكلش معاه شغل الحناجر. يا عسفرة فيك حمل اعلام، ناس تنفذ بدون كلام. الزعيم حودة الاشموني هو الزعيم مش عادل امام. مهما جريتوا خفوا ارحموني، تعيشوا عمركوا ولا تجيبوني. قلت نزاهة ارض العصفرة، هنا الترك احمل اشموني. الصفا والمروة دي قلبي ودم، الدكتور حمو سعيد حمو السيد. واصحى يا عم الضربة منا تطلع بسم.
الشيك وكريم الدكتور الدنيا تولع لما يحضر. ابراهيم الجلوت واسطورة الواجهة اسلام عصفورة الصنبا منادى خلص الفورة حمو الصحراء اصلي من الصورة الطب محسن الانجليزي شريف الابيض يعني الحيمة الكريم الميداني هاردي مش ايزي والباشا احمد جمل والرايق ايمن عبد الله تدخل هنا هيسيبك العامل. وتحية الدنيا تولع فيها صابر سوسته كبير الجيهة الصفا والمروة دي رسعت كبرى تحية لهاني الاسكندراني والفرحة المنتظرة الكبرى الباشا هابي الفكهاني علي سوسته المثل الشهرة اسلام ضاي ولع السهرة والبرنس اسلام المخبرين الادب في ارض العصافرة. عيلة الاسموني حمل زمنها الارضينا تتهدى عشانها كل راجل فيها لوحده يعمل ابي لو يهد كيانا الساحة هي الحكم الاول بلاش تجرأوا في الاحلام باب الكلام اصلي وما تحول تظنوا بباب الكلام الشبح وبين ونجوم توزيع 3 اعضاء فريق الاحلام فريق الاحلام.